السلام عليكم حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير على خير. نتوما كتشاهدوا فيديو ديال اليوم. فيديو اليوم كيف عادة ديما كنشارك معكم اي حاجة خديتها، ولكن هاد ال commande هذه اللي جاتني دابا ماشي انا اللي درتها، راجلي اللي فاجئني بها. ال commande دارها هو، وصلته للمحل عنده هو حتى جابها ليا. هاد الحويجات هادو كنت باغاهم، خصوصا واحد الحاجة جابها ليا كنت باغاها. كيف شفتوا في العنوان ديال الفيديو في ال miniature غادي تعرفوها قبل ما نهضر. كنت باغاها ولكن ما كنتش دايرها في بالي نهائيا. دارها ليا هو commande من Temu، خداها ليا من Temu وفاجئني بها، وحتى جابها ليا البارح. وبالفرحه حليتها وشفتها وقلت علاش لا لي ما نشاركهاش معاكم. بالنسبة للاثمنه ديال هادشي اللي خدا ليا باقي ما عرفتش الصراحة الاثمنه ديالها، مبغاش يقولوهم ليا. منين غادي يقول لي الاثمنه غادي نحطهم لكم هنايا فوق الفيديو، هكا غادي نحطها لكم هنايا، نحط لكم الاثمنه. بالنسبة لدابا راني مازال ما عرفتش الثمن باش خدا كل حاجة. ن partager معكم اول حاجة، ها هي ال commande راه حاطاها حدايا، ها نتوما كيف كتشوفوا ها هي. انا غادي نشارك معكم اول حاجة. خدا ليا هاد الكسيوه هادي. كنت كنتفرج انا وراجلي في Temu، كنا كنطلعو هكا كنجي في الكسيوات وسميتو، ودوزنا هاد الكسوة هادي. قلت لي زوينة هاد الكسيوات صراحة، قلت لي الكسيوات كيديروهم واعرين. صافي بقات في بالو هو راجلي من النوع لاي حاجة كتقوليها ليه واخا غير بالضحك كيشدها. صافي بقات لي في بالو ومشى دار ليها commande. المهم انا غادي نوريها لكم، غادي نحلها معاكم. شوفوا لي الكسيوه اللي مع العلم وراه عارف les tailles ديالي، عارفني شحال كنلبس، عارف اللون اللي كيعجبوني واللي كيجي معايا. اغلبية الحوايج هو اللي كيشريهم ليا، يعني راه كنلبس على الذوق ديالو. المهم شوفوا لي الكسيوه، غادي نحط لكم التصويره ديالها هنايا كيفاش كتلبس. هي تنقلب عليها، سمحوا لي على الصداع، هي تنقلب عليها في الموقع ونحطها لكم. بالنسبة للثمن الحقيقي ديال الكسيوه 438 درهم، كتدخلوا code promo كتبقى لكم غير ب 243 درهم. ضروري تدخلوا ال code promo باش ينقصوا لكم 40%. جات بالبليات لتحت، شفتوا فيها البليات طويلة، جات بالحزيم هكا والفوق نصكم، شفتوا نصكم زوينة الصراحة. راجلي عندك الذوق، من هذا الفيديو هذا تنقول لك عندك الذوق. خدا ليا معاها الصنيديله اللي غادي تجي معاها، ها هي خداها ليا في البيض. شوفوا ليا الصنيديله خفيفة زوينة، وخداها ليا حاضره، ها نتوما راه حاضره، شفتوا كتجي هكا سميطه من هنا، شفتوا سميطه من هنا في الرجيله، ومن هنايا سميطه، ومن هنا سميطه. صنيدله صيفية خفيفة، صراحة عجباتني وجات متناسقه مع الكسوة، جات متناسقه مع الكسيوه. الكسيوه اي حاجة اي لون لبستي معاها يجي معاها، فيها الابيض، شفتوا فيها الابيض، فيها ال marron، فيها تلوين الشويبه، فيها ال pistache، اي صنداله لبستيها معاها كتجي معاها. بالنسبة للثمن ديال الصنداله 253 درهم بالثمن الاصلي ديالها، خداها ليا غير ب 104 دراهم. بطبيعة الحال دخل code promo. هذه ماشي ديالي، حيت كيف قلت لكم هو اللي دار ال commande. هاد البوماده هذه ماشي ديالي، دارها لواحد السيد. هذه كتصلح les varices، كتصلح les varices، شفتوها؟ هذه خداها الصديق ديالو، خداها ليه رد لينا. خدا ليا خيط تيبسي، هذا تيبسي، وخدا ليا خيط ديال USB، ما عرفتش فين هو، كنقلب عليه ما عرفتش فين هو. ها هو، هذا USB وهذا تيبسي. عارفني انا مع الخيوط دغيا كيخسروا وما كيبقاوش يشارجيو ليا. خدا ليا هاد الجوج هادو، خدا ليا هذا USB على حساب التليفون اللي عندي كيخدم بال USB، وخدا ليا ال Type-C على حساب واحد التليفون كيخدم ليا بال Type-C. شفتوا؟ خدا ليا هنايا، خدا ليا écran، شافو تسالى ليا وجاب ليا écran. ها هي هاد l'écran هادي 90 SPF، شفتوها؟ ها هي. انا كنوريكم هكا الحاجة باش الا عجباتكم شي حاجة من عندي تقدروا تمشيو تكومونديوها من Temu، تعرفوها وتمشيو direct تكومونديوها من Temu. هاد l'écran هادي 90 SPF، سولتها البارح فاش خرجت البارح في ال parapharmacie دايرة 200 درهم، هادي دايرة 200 درهم، ولكن انا ما عرفتش شحال خداها من Temu الصراحة، ما عرفتش شحال خداها. تنسولو ونكتب لكم الاثمنه كاملة فوق الفيديو. هاي شفتوا؟ دهنية وريحتها زوينة. زوينة، كتخلي البشرة بيضاء، شفتوها؟ راكم عارفين الحاجة ديال برا كتكون زوينة. خدا ليا هاد ال fond de teint هذا، قال لي انا درت غير الرقم ما عرفتش، قال لي اللون اللي غادي تبغي، انا خديت قال لي درت لك ورقت لك على الرقم اللي يقدر يجي معاك، فخدا لي هاد اللون رقم 2. ها هي غنجربها معاكم نشوف واش غادي تجي معايا. واش هانتوما واش كيبان لكم ولا لا؟ الصراحة في اللون ديال البشرة ديالي ما عندي ما يتسالو، تبارك الله عليك ازماني. هانتوما والله الا زوينة، شوف كردات ديال البشرة، شتي هاي شتا كتعطي فيه واحد اللمعة زوينة وفيه واحد شوية ديال الصقل. شفتوا كرد؟ هانتوما شوفوا يدي هادي وشوفوا يدي هادي، كاين الفرق ياك؟ هانتوما شوفوا زوينة، فيها واحد الرويحه واعرة. والمفاجاه اللي جاب ليا وكنت باغاها الصراحة، كنت باغاها وعاجباني، كنبغي نقول ليه شكرا بزاف من هذا الفيديو هذا. وها هي طابليت، كنت باغا طابليت هكا كتعاون في الخدمة. ها هي، انا غادي نقلب لكم الكاميرا وغادي نحلها معاكم. نخوي هاد البلاصة، نقلب الكاميرا وباش تشوفوها معايا. وها هي الطابليت اللي قلت لكم، انا نحلها معكم. شفتوها كتجي معاها ال clavier، كيجي معاها القلم باش هكا باش كتوشيو هكا في l'écran، تقدروا تخدموا بها غير هي. المهم انا نحلها معكم دابا، بسم الله. clavier زوينة الصراحة. كيجي مع الخيط تيبسي، هانتوما الخيط باش كتشارجي، الخيط ديال ال clavier. كتجي معاها la souris، شفتوا؟ وها هي البوشيطه ديالها، راه ركبتها البارح، ركبتها ليها هانتوما، انا نحيدها كاع. فيها 3 ديال الكاميرات، ها هي، وفيها بوشيطه كتجي بهذا الشكل هانتوما. والقلم ديالها صافي. كيجي معاها هاد الكتيبات هادو، كاتالوج. كيجي معاها هاد الفنيته هادي، هاد الشوكة باش كتحل هكا باش كتدخل la carte SIM وصافي. قولوا لي كيفاش جاتكم الطابليت. ها هي خاصها تشارج، انا غادي نشعلها معاكم. بسم الله. وبالنسبة للطابليت الثمن ديالها الحقيقي هو 1800 درهم، خلاوها لنا حنايا ب 1098 درهم. بطبيعة الحال بالكود ديال البرومو كتدخلوه كينقصوا لكم. عجباتني، حبيتها، زوينة، كتعاوني في الخدمة، تعاوني في المونتاج. ها هي اندرويد، كتخدم بحال التليفون. شفتوا كتخدم بحال التليفون تماما. قولوا لي واش زوينة ولا لا. بالنسبة لل stockage ديالها فيها، قال لي راجلي فيها 500 جيجا. انا نقلب دابا نيت قدامكم غنشوفها فيها 500 جيجا. فعلا فيها 512 جيجا. المهم مزيانه، غادي تعاوني بزاف هكا في الخدمة، تعاوني بزاف في الخدمة، زوينة. كنبغي نقول راجلي من هذا الفيديو هذا شكرا بزاف، الله يخليك ليا، الله يحفظك ليا، شكرا بزاف. شنو ثاني هنايا؟ باقا شي حاجة هنا غنشوفو. خدا ليا power bank. Power bank ديما تنقول باغا نشري وما كنشريش، باغا نشري وما كنشريش. صافي داروا لي في هاد ال commande تا هو، قلت لكم انا خدا لي هنا في هاد ال commande هادي، خدا لي غير داكشي اللي كنت انا محتاجاه. الطابلات هي الاساس اللي كنت محتاجاها، هذيك الكسيوه زوينة والصنيديله وهاد ال power bank هذا. هكا كنت مسافرة ندي معايا، كنت خارجه معطلة ما عنديش باش نشارجي، هذا كينفع بزاف، كتهزيه معاك في السويق كتشارجي به التليفون ديالك، ما كتحتاجيش انك تمشي تقلبي فين تشارجي، هذا كينفع بزاف. صافي حبابي، هذه هي ال commande اللي خدا لي راجلي، ماشي انا اللي درتها، حيت موالفه ديما فيما كندير انا شي commande كنشاركها معاكم. هاد المرة راجلي هو اللي دار ال commande. كنتمنى تعجبكم، تكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. وهذا، وما تنساوش لي like والاشتراك في القناة فضلا منكم وليس امرا. كنبغيكم بزاف، وكيف العادة ما تنساونيش بالتعاليق و les likes. خليتكم على خير، السلام عليكم.